بالنسبة للاضراب اللي راكم تشيروا ليه، هو اولا كما يقولوا le syndicat qui a demandé à faire une grève et tout ce qui s'ensuit، كانوا ذكروا في الوثائق تاعهم انه بالنسبة للرحلات الطالعه على الحج، عملية الحج، ما راح يكون معنيين ولا من قريب، ولكن حتى الان ما كانش تاكيد لعملية الاضراب هذه.